راح نشوفوا دولمه كورجات. واش راح نديرو في الوصفه؟ اول شيء ندير لا مارغرين، يعني الطبق نمدو لكم على وصولو، يعني ندير هي فيها 2 مغارف كبار تاع لا مارغرين ولا تاع السمن ولا تاع الزبده. انا نحب نستعمل لا مارغرين، يعني تجي خفيفه في الطياب، يعني ما تجيكمش ثقيله. بهذه الطريقه اذا نحطو يذوب. اذا ندير معاهم طرف تاع الدجاج ولا كما حبيتو، هي الاصل تاعها باللحم، يعني الدولمه ندير باللحم، لكن انا ندير هذا الدجاج، لكم الاختيار. اللي عندها اللحم طبيعه الحال دير اللحم. ندير معاهم بصله مسكرفجه، لازم مسكرفجه، ونعمل العقاقر تاعنا نتبلها. باش نتبلها شويه تاع القرفه والفلفل الاسود، يعني معروفين هاد الاطباق واش يديروا فيهم، غير الفلفل الاسود والقرفه طبيعه الحال، الملح. اذا ونملح الطبق تاعنا، نقلي الكل مع بعض، الدجاج مع البصله تاعنا. انا هنا بعد ما قليت مليح الدجاج تاعي مع البصله، واش ندير؟ حفنه تاع حميصه طايبه، الحميصه تاعي يعني خاصها قليله فقط، انا نديرها في المجمد، نطيبها نص طياب يعني قريب طايبه، ونديرها في المجمد ونمرق عليها ونخليها حتى يطيب الدجاج تاعنا، يبقى له يعني نقولوا حنا يطيب 90% الدجاج تاعنا. اذا بهذه الطريقه نمرق عليه ونخلي الكل يطيب مع بعض. اذا الان نجوزوا للحشو تاع الخضره تاعنا، تاع الدولمه تاعنا. نحتاجوا كميه تاع اللحم المفروم، والله غير درت كميه قليله فقط، بصله مسكرفجه، المعدنوس مقطع رقيق، بيضه، حوالي 2 مغارف كبار تاع الرز، 2 مغارف كبار تاع لا شابلور، خبز يابس مطحون، القرفه، فلفل اسود والملح. اذا نبداو بطريقه التحضير مباشره. اذا اللحم تاعي ندير عليه البصل، ندير كل المقادير، ندير عليهم المعدنوس، نخليه شويه للتزيين في الاخير، ندير عليه الخبز اليابس والرز تاعنا، حوالي 2 مغارف كبار حبيبه تاع البيض، وندير لهم التوابل تاعنا اللي درناهم في المرق، اللي هي فلفل اسود، شويه تاع القرفه فقط ما نكتروش، والملح طبيعه الحال نملحوا الخلطه تاعنا ونخلطهم مليح بيدي حتى ينسجموا كامل المقادير. كما نعرفوا الرز راح يزكي لنا الخليط كي نعمروا به الخضره تاعنا. ولا شابلور واش دير؟ تخلينا الخليط تاعنا يجينا طري، اللحم ما يجيناش يابس، حنا هذا واش نحبوا، يعني نمدوا شويه لي زاستيوس باش تعرفوا طيابنا كيفاش يجينا بنين. اذا ها هو الخليط تاعنا واجد، نخلوه على جهه. اذا هنا واش راح نستعمل؟ انا راح نستعمل 2 حبيبات تاع الكورجات، نحب نزيد البطاطا. هنا في هذه الدولمه ديري الخضره اللي حبيتيها، يعني تقدري ديري القرنون، تقدري ديري واش حبيتي في الدولمه تاعك، عمري الخضره تاعك. انا اليوم راح نستعمل غير الكورجات، نحب نزيد معاها حبيبات تاع البطاطا للذراري باسكو ما يحبوش ياكلوا الكورجات للاسف. واش ندير هنا؟ الدولمه تاعك الا حبيتيها كبيره قسمي الحبه على 2، لكن انا ما نحبهاش كبيره بزاف باش نحطها في الطبسي يعني تجينا شابه. هذه الحبه مثلا نقسمها على 3 بهذه الطريقه كما رانا نشوفوا. نزيد الحبه الثانيه، الكوجات راهي ما شاء الله ولا غتجري رطل، ديري يعني طبق ما شاء الله. اذا نحكم الاداه اللي نحو بها القلب تاع الخضره تاعنا، بسم الله، ونبدا نحفر. جينا بطريقه سهله ونحي بلا ما نوصل لتحت كامل باش ما نثقبوش الحبه وما نخسروهاش، يعني نحو غير القلب تاعها فقط. ها هي
راح نجرب لكم مع البطاطا كيفاش نديرو. نخيروا الحبيبات هكا متوسطين، ما نخيروش الكبار. نحي لها غير الراس تاعها ونبدا نحفر فيها غير بشويه. كما نعرفوا البطاطا جديده راح تتكسر لنا بسهوله، اذا نبداو نحفروا غير بشويه وحنا نهبطوا للاسفل حتى نفرغوا البطاطا تاعنا كامله. راحين تقولوا لي يعني هذيك الخضره اللي نحيتيها واش راح ديري بها؟ انا دائما النوع هذا تاع الخضره اللي نحيها نديرها في المجمد كي نعمل شوربه ولا سوب تاع الخضره، ولا نستعملهم نديرهم في كيس ونحطهم في المجمد، يعني ما نرمو والو. اذا نكمل انا الخضره تاعي كامل نفرغها ونلتقي فيما بعد ان شاء الله. اذا هنا بعد ما حفرت كامل الخضره تاعي نبدا نعمرهم بهذاك الحشو تاع اللحم والرز، نعمرهم حتى الفم يعني بهذه الطريقه. نزيد البطاطا غير بشويه نعمرو ونطبعو بصبعنا من تحت. على هذا قلت لكم يعني والله غير كميه قليله فقط تاع اللحم راح تعمل لكم كميه كبيره كما رانا نشوفوا. اذا راح نكمل انا نعمر كامل الدولمه تاعنا، نتلاقاو فيما بعد ان شاء الله. هنا من بعد واش ندير؟ انا نحب نجوزهم في المقله، لكن هذه المرحله اختياريه، تقدري ما تقليهمش ترميهم مباشره في المرقه، لكن جربوا الطريقه لانها تجي ابل من انك ديريها مباشره في المرقه. اذا نقلي الخضره تاعي اللي عمرتها على كل الجوانب راح تعطينا واحد الطعم ما شاء الله. واللي يحب يتفادى القليه يدير الخضره تاعو مباشره في المرقه مع الدجاج الطيب او اللحم. اذا نقلي الخضره تاعي اذا هنا نبقى نقلب في الخضره تاعي حتى تحمر من كل الجوانب، يعني طيب لنا يعني 50% ونحيها ونرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. اذا هنايا كما رانا نشوفوا الدجاج تاعنا طاب، ها هي المريقه تاعنا. هنا واش ندير؟ نحي شويه تاع المرقه فقط قبل ما ندير الخضره تاعي لانه نحتاجها في الاخر. نحي شويه بهذه الطريقه ونحط هذيك الخضره تاعي اللي كنت قليتها. وهنا الظلمه تاعكم باش ما تخرج لكمش من الحشو تاعها لازم النار ما تكونش قويه والمرقه ما تكونش بزاف. الا كانت النار قويه والمرقه قويه بطبيعه الحال راح يغلو ويتنحى الحشو تاعكم. يعني كاين بزاف اللي يعانوا من هذا المشكل هذا. اذا ندير الخضره تاعنا نحطها طيب، نقص النار ونغطي عليها ونخليهم يطيبوا على نار قليله هكذا باش يطيبوا لنا مليح. واش ندير؟ وهذاك اللحم اللي بقى لي درتو كويرات نرميهم يطيبوا معاهم كما رانا نشوفوا، ونغطي عليه ونخليهم حتى نشوف الخضره تاعي كامل طابت، اللحم طاب واختارت لنا المريقه، ونعاود نرجع لكم بطبيعه الحال فيما بعد ان شاء الله. اذا نغطي عليهم ونخليهم يطيبوا. اذا بعد ما طابت الظلمه تاعي ووجدت طاب لنا كامل الخضره الدجاج هذوك لي بولات، نحكم هذيك لاصوص اللي نقصتها وندير فيها صفار بيضه، يعني نعقد الطاجين تاعي حيعطيه واحد البنه ما شاء الله. اذا ندير فيه صفار البيض تاعنا والعصير تاع الليمون حوالي نصف ليمونه. اذا نخلطهم مليح. هذه الطريقه نعملوها يعني دقيقتين قبل ما نطفي، يعني في الاخر كامل نديرو دقيقه ونطفي. اذا نشوفوا الطاجين تاعنا الظلمه تاعنا ها هي امامكم، شوفوا كيفاش طابت ما شاء الله روعه وواحد الريحه. واش نقول لكم هنا دائما لازم النار تكون قليله، لازم طيبوا الظلمه تاعكم على نار قليله باش الحشو تاعنا ما يخرجناش وما نضلوش نقلبوا فيهم، يعني كيما تحطوهم كيما تخلوهم. اذا ندير فوقهم الخليط اذا دقيقتين ونطفي. اذا ها هي الظلمه تاعي بعد ما وجدت كما قلت لكم والله روعه وواحد البنه ما شاء الله. في الاخير نشبعها بشويه تاع المعدنوس
بهذه الطريقه، ونقدمها مع براش تاع القارص. واش نقول لكم، كما قلت لكم والله غير روعه بنتها. جربوها بهذه الطريقه ان شاء الله تنال اعجابكم. شوفوا هذيك المريقه، هذيك لاصوص هذيك كيفاش خاطره، وبنت الليمون ما شاء الله. اذا الظلمه تاعنا راهي واجده اليوم. وإلا عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما عليكم غير ديروا جيم لا فيديو، تشاركوا في القناه حتى يصلكم الجديد. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده، والى اللقاء.